السلام عليكم مشاهدينا الكرام في برنامجكم كلاشات كاش الموسم الرابع من تقديم فؤاد القشيري الفنان ديالكم المحبوب المتواضع. برنامج من خلاله كتشاهدوا مواقف وطرائف ساخرة كوميديا سوداء كتوقع بين الناس في حياتنا الواقعية وحياتنا اليومية. المهم قبل ما نبدا الفيديو، رمضان مبارك سعيد علينا وعليكم باش ما تمنيتو، الكبير والصغير فيكم، واشكم مبروك. في هذا الفيديو هذا غادي ندوي على الكوميديا المغربية الحديثة، يعني الكوميديا في المغرب. المهم من خلال كلاش غادي نقول في هذه الحلقة هذه ما كاينش نهائيا الكوميديا، او الكوميديا الحمد لله غادية في واحد التطور كبير في السنوات الاخيرة، وفقط الفيديو هذا حلقة يعني الدعابة والمزح، يعني في هذا النطاق هذا. المهم هادو جوج صحاب قاعدين في القهوة، يجبدوا الهضرة على الكوميديا اللي كاينه في المغرب. المهم هما déjà تفرجوا في سكيتش، يمكن زعما البارح تفرجوا في سكيتش. يعني الصاحب الاول قال صاحبو الثاني واش شتي سكيتش البارح؟ صاحبو الثاني قال ليه ولكن ما ضحكتش. الصديق الاول قال الصديق الثاني دابا انا كنسول راسي واش النكتة اللي ما ضحكتنيش ولا النكتة اللي ما فهمتني. الصديق الثاني قال الصديق الاول الكوميديا دابا دايرة بحال الخبز ديال البارح، ناشفة وما عندها مذاق. هذا كيبقى clash، ما عنده حتى شي علاقة بالاهانه ولا بالسخريه من الكوميديا، يعني جد جدا متالقه الحديثة اللي كاينه دابا في المغرب ولا كتروج من خلال كوميديين متمكنين. المهم عجبكم ال clash ديروا كلشي، الاشتراك، الضغط على زر الاعجاب، و partage فيديو. المهم عواشركم بروكا، صحافتكم، باش ما تمنيتو، تبارك الله عليكم، peace and love، حوية فلسطين، تهلا.